انه يحصل فيه اصلاح مالي واداري هو فريضة واجبة. والمركز القومي لمكافحة الفساد اعتقد انه هيئة وجودها في حد ذاته يبشر بخير كبير، ويبشر بأن الدولة جادة في فتح هذا الملف. الفترة اللي فاتت في الحقيقة اتسمت بمجموعة من المميزات أو العلامات الفارقة التي قد لا ينتبه إليها أحد. بحكم منصبي كرئيس لجامعة القاهرة أعتقد أنها بحكم تكوين القانوني أعتقد أنها علامات مميزة لمواجهة ومحاربة الفساد. أول هذه العلامات هي التكامل بين الأجهزة الرقابية والأجهزة التنفيذية. كان دائما هناك تربص بين الأجهزة الرقابية والأجهزة التنفيذية. هذا التربص في الحقيقة كان في بعض الأحيان يقول لك سيبه يغلط علشان إن احنا ممكن بعد كده نعلم عليه. النهاردة في الحقيقة صحيح ممكن كان ذهنية في بعض الأحيان، أنا ما بعممش طبعا، فكر أمني بحت. إنما في الحقيقة يعني أنا دايما في كل وقت دايما بأشيد بمعاونة الأجهزة الرقابية لجامعة القاهرة. وكنا دائما لدرجة أن أنا بنفسي طلبت من الرقابة الإدارية إنه الناس اللي بيشتغلوا على ملفات الجامعة يجوا يحضروا معنا مجلس الجامعة. يعني يجي حد يحضر مجلس الجامعة ليه؟ على أساس إنه هو لما يجي وإحنا بنناقش حاجة، لما يجي حتى يلاقي إن المسألة مخالفة للقانون أو شايفة وجهة نظر يجي يقولها. وفي الحقيقة إحنا بنحيي الأجهزة الرقابية والرقابة الإدارية، حتى مندوب الرقابة الإدارية لما نيجي نتكلم في حاجة لو ليه وجهة نظر يجي بعد الاجتماع يقول لنا وجهة نظر كذا، حتى منتهى الأدب والاحترام والمهنية.